الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا قرآن ربي يا أنيس جلاسي يا راحة فؤادي، أحبك حب العاشقين وأهيم فيك هيام المحبين، يا مريح الخاطر يا مسعد النظر إليك عبادة تبعد الشقاء وتجلب السعادة، فيك ما يشفي السقيم ويهدي إلى الصراط المستقيم، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. فيك آيات محكمات وفيك جميل الكلمات، وفيك آيات الحياة وفيك آيات الممات. تعجب الجن لسماعك فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا، إن بك لحلاوة وإن عليك لطلاوة، وفيك الجمال ما يعجز عن وصفه الجمال. كيف يعرض عنك المعرضون، وفيك من السر المكنون ما يفوق نعمة المال والبنون. فيك خبر من كان قبلنا ونبأ ما بعدنا وحكم ما بيننا، من عمل بما فيك نجا ومن أعرض عنك هوى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. سمع الكفار آياتك فأتوا مذعنين وبالتوحيد معلنين، أن لا إله إلا الله رب العالمين. أنت نور على نور، أنت شفاء لما في الصدور، أنت المزيح للكروب، أنت المنير للدروب. فيك السبع المثاني وجميل المعاني، ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. كلما أنظر إليك ينشرح صدري، وكلما أقرأك يعظم أجري. فيك طريق السعادة وصحيح العبادة، فيك من الحروف أجرها يفوق الألوف. إذا بدأ القارئ يقرأك لا بد لنا أن نسمعك، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. فيك آيات التفكر، فيك آيات التدبر، أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. فيك من الإعجاز ومن قول المجاز ما عجز أن يأتي به بشر، لأنك تنزيل رب العالمين. توعد الله بحفظك، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ومن المعلوم أنه مما يبهج النفوس أن نرى هذا التوجه إلى القرآن الكريم لحفظه وتلاوته، ونرجو أن يكون من وراء ذلك التوجه إلى تدبر القرآن الكريم والعمل به وتطبيقه. فمرحبا بجيل القرآن، مرحبا بهذا الجيل الذي يحمل مشاعل النور في وسط هذه الدياجير المدلهمة ليبصر هذه الإنسانية بالطريق الحائر. هذا الجيل الناهض، الجيل القرآني الذي سيكون إن شاء الله امتدادا للجيل القرآني فيما سلف، من أجل إعادة الدورة التاريخية لهذه الأمة بل للإنسانية جميعا. رتل معي آياته
رتل معي آياته واظمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشي في الضياء ونعيش في نفحاته. رتل معي آياته واظمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشي في الضياء ونعيش في نفحاته. حنية أجسامهم على أجزاء القرآن، إذا مر أحدهم بآية فيها ذكر الجنة بكى شوقا إليها، وإذا مر أحدهم بآية فيها ذكر النار شهق شهقة وكأن زفير جهنم بين أذنيه، مستقلون ذلك في جنب الله، مستنجزون ذلك لوعد الله. مشافهة كما نطق النبي وأحكما، جود يقينك كلما جودته بصفاته. خذه مشافهة كما نطق النبي وأحكما، جود يقينك كلما جودته بصفاته. واظمأ إلى صفحاته، وتعال نرتشي في الضياء ونعيش في نفحاته. بسم الله الرحمن الرحيم. نبارك للمديرية العامة للتعليم ولأبنائها بمحافظة شمال الشرقية بتصدر مسابقة القرآن الكريم بالمركز الأول، والذي يمثل إحدى الإنجازات المتوالية لهذه المحافظة ولأبناء هذه المحافظة، بعد أن حققوا هذا المركز ل7 مرات، منها 5 على التوالي مؤخرا. هذه الإنجازات حقيقة لا تتأتى أو لم تتأتى إلا بجهود الطلبة ومثابراتهم المستمرة وبحرص أولياء الأمور على المتابعة في تحفيظ الطلاب والتركيز على كل ما تعنيه هذه المسابقة من اهتمامات وقيم تغرسها الأسرة لدى الطالب. وأيضا كانت هناك جهود حقيقة جبارة يبذلها الأخوة المشرفون أيضا من خلال متابعاتهم المستمرة للتصفيات التي تتم في هذه المسابقة. هذه التصفيات حقيقة أثمرت نجاح باهر ومتميز وفق استراتيجية واضحة كان لها الدور الأساس في الحصول على هذه المراكز المتتالية من النجاحات. وهذا طبعا يجعلنا أمام تحدي كبير للمراحل القادمة وللسنوات القادمة إن شاء الله، ونتمنى أن يستمر هذا الجهد وأن تكون هذا المركز هو دائما عند مستوى الطموح لهذه المحافظة لأبناء هذه المحافظة. ونتمنى أن تثابر جميع المدارس أيضا بتحديد أو دخول طلبة أيضا جدد لهذه المسابقة في حفظ القرآن الكريم. ونتمنى إن شاء الله التوفيق أيضا في الأعوام القادمة للجميع، ولكل الشكر حقيقة وجه لكل من ساهم في هذا الإنجاز، على رأسهم الزملاء في المديرية في دائرة التنمية والموارد البشرية من مدير دائرة ومشرفين ومتابعين هذا الموضوع، وأيضا لأولياء الأمور ولإدارات المدارس. أتمنى لهم بالتوفيق. الحمد لله، بدأنا في مشاركة حفظ مسابقة القرآن الكريم منذ بدايته، حيث أننا نزلنا إعلان في تسجيل الطلاب المشاركة في مسابقة القرآن الكريم. كان تجاوب الطلاب كبير جدا، ثم بعد ذلك باشرنا العمل في فرز هؤلاء الطلاب، وانتقينا منهم من يمثلون المدرسة على مستوى المحافظة. والحمد لله لما جاءت النتائج من قبل المديرية استبشرنا خيرا بمشاركة الطلاب وتأهلهم على مستوى المحافظة لتمثيلهم على مستوى السلطنة. في المستوى الثاني حيث شارك الطالب عبد الله بن سعود الجابري، والمستوى الثالث الطالب محمد بن سعيد الحبسي، أما المستوى الرابع الطالب يوسف بن عبد الله الحبسي. حصول الطلاب على هذه المراكز لم يأتي إلا بجهود مكثفة من قبل المدرسة ومن قبل أولياء الأمور والمشرفين جزاهم الله خير على متابعتهم المستمرة للطلاب سواء كان في المدرسة وحتى خارج المدرسة. ونشكر كذلك لا ننسى بالشكر إمام المسجد الذي كان له جهود فعالة في متابعة الطلاب في الأوقات التي هو يراها مناسبة معهم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بالنسبة لمسابقة حفظ القرآن الكريم في المدرسة، كان الاهتمام ببداية العام الدراسي من قبل إدارة المدرسة ومعلمات التربية الإسلامية بالمدرسة من حيث حث الطالبات في الإذاعة المدرسية على المشاركة في هذه المسابقة والاستعداد لها، الاجتماع بأولياء الأمور بحيث أن حث توجيههم إلى كيفية متابعة الطالبات وحثهم على المشاركة في هذه المسابقة من بداية العام. بدأت المعلمات قبل فترة الطابور بالاجتماع بالطالبات والتسميع لهن الاختيار التصفية ابتدائية منهن، وتم بالنسبة عندنا خلالها أن تكريم الطالبات اللي حاولوا أن اختيارهم للمرحلة اللي بعدها، وتم بعد ذلك تصفيات عديدة بحيث أن وصلنا للمرحلة النهائية اللي هي التصفية الأولى النهائية على مستوى المحافظة. هنا بالنسبة عندنا في بعض الطالبات عملنا لهم التصفيات أكثر من مرة المعلمات لأن إعطاء التقييم المناسب لهم. بالنسبة عندنا احتاجنا أحيانا المشرفين في عملية التصفية الأولى بحيث أنهم يفصلوا بين طالبات متقاربات في المستوى. بعد التصفية الأولى تم تكريم معظم الطالبات اللي شاركن خلال أن حفظوا نصف مقرر أو المقرر كامل لتشجيعهم للمشاركة في السنوات القادمة، وهذا من دور معلمات التربية الإسلامية في التكريم المستمر في طابور الصباح. بالنسبة عندنا كثفت معلمات التربية الإسلامية بعد التصفية الأولى لتمثيل الطالبات على مستوى المحافظة على أساس أن التسميع المستمر لهن في فترات حصص الأنشطة في أثناء قبل الطابور. هنا بالنسبة عندنا أحيانا حتى زيارات للبيوت تمت لطالبات إن في الفترة المسائية لحفظوا أجزاء طويلة من هذه المسابقة. عندنا كذلك هنا المشرفين حضروا للمدرسة وبدأوا بالنسبة عندنا لإعطاء توجيهات للطالبات في نقاط اللي هي الحفظ وكذا لتمثيل المدرسة على مستوى السلطنة بعد تأهل الطالبات في مستوى المحافظة. بالنسبة عندنا دور كبير كان في هذه المرحلة قبل تمثيل الطالبات في المسابقة على مستوى السلطنة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أنا الطالب عبد الله بن سعود بن سيف الجابري المقيد بالصف العاشر من مدرسة عبد الله بن أبي بكر. شاركت في مسابقة حفظ القرآن الكريم في المستوى الثاني في سورة البقرة، وحصلت على المركز الأول على مستوى المحافظة وعلى المركز الثاني على مستوى السلطنة. طبعا لم تؤثر مشاركتي في مسابقة حفظ القرآن الكريم على مستواي في التحصيل الدراسي، بل كانت عونا وسندا لي، وذلك بفضل من الله سبحانه وتعالى الذي وفقني في تفوقي في التحصيل الدراسي وتفوقي في مسابقة حفظ القرآن الكريم، وأيضا بتنظيم وقتي بين مراجعتي للدروس المدرسية وبين مراجعة القرآن الكريم. وكان ذلك متمثلا في أنني كنت أستيقظ قبل صلاة الفجر بنصف ساعة وأبدأ بمراجعة القرآن الكريم، وأيضا بعد صلاة الفجر لمدة نصف ساعة، وكنت أراجع في هذه الفترة مع إمام المسجد، وبعد ذلك أذهب إلى المدرسة ثم أكمل مذاكرتي بعد صلاة العصر وأيضا حل واجباتي، وبعد ذلك بعد صلاة المغرب أذاكر وأحضر لليوم التالي. أما بعد صلاة العشاء فكنت أراجع القرآن الكريم مع إمام المسجد أيضا لمدة نصف ساعة تقريبا. ويسرني أن أشكر والدي الذين كان سندا لي في تفوقي في مسابقة حفظ القرآن الكريم، وعونا لي بما كان يقدمه من جهد في المراجعة والمتابعة. ويسعدني أن أشكر إمام المسجد الذي كان أيضا سندا لي في متابعتي، وكان ذلك بعد صلاة الفجر وبعد صلاة العشاء. وأيضا لا أنسى جهود المدرسة التي كانت سندا لي في متابعتي، وكان ذلك قبل الطابور
وفي أثناء حصص الأنشطة. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا.